على محمد وآل محمد. نحييكم من البيت الياباني شارع الكنيسة. افتح لنا عمي، باوع باوع، غراض كلها أصلية، الجودة اليابانية. هاي أفلون، تعال شوف ال spare ماله. باوع باوع، منازل مال الشركة، مو مثل ذني اليمن محورة وبعدين تلقى روحك بالبزل. لون صدفي لؤلؤي أبيض كذابي. صرف البنزين اقتصادي 100%. دشبول صاج، عنده مسدس مجاز، عنده عطر بخمسة اوراق، ويكب. افتح لنا البونيت، اذا طلعت 6 سنتر يعني تجاوب، يعني تناغم التبليط، تسوى تروح بيها للشمال، مو مثل اليمن. افتح خالي من ايدك استحي. هاي افلون مال مسؤولين. هاي هاي 6 في، اللهم صل على محمد وعلى الصبة اليابانية. أخي المواطن لا تحتار، أي سيارة تشتريها ياباني تجي علينا بالبيت الياباني شارع الكنيسة، راح نراويكم الغراض من ال feed pump. السلام عليكم. المازدات، الدعاميات، الشيخ ببالك عندنا بالإمارات مخزن كامل. باوع باوع، استيرنات، مري، دعاميات، حميد باع السكنات، ويكاب، شباك، الكوريلا. لا تدوخون، ادعم لا تخاف، عندنا دعاميات كل الالوان، بيضة، سوداء، زرقاء، نيلي. وهنا ممنوع الدخول فقط للعاملين، احنا هم راح نطب، راح ادخل بوب شامل لغات. النوب شنو الحلو؟ نعطيك نفس اللون من البيت الياباني. صح اسعارنا غالية، بس شنو؟ حاجة اصلية، مكاين، اي محرك تريده مال كوريلا، مال كامري، حتى ال hybrid، كله عليه الشعار الياباني من البيت الياباني. تريد بس كور، تريد يطغات، تريد قيوره، باع التوربين، منور منور. غراض الصدر، الرواط، العقول، التخومه، بنكات، مشط ستيرن، فلنجات، قمارات، حتى قمارات عندنا نقلبها ولا تخاف، نعطي قماره جديدة. تفصيخ السيارات من البيت الياباني، حتى سيارات اليارس، ال hardtop، السوبر، كل الغراض موجودة. تشامل اللغات مال كل الموديلات. عليكم بالبيت الياباني، حي الله الياباني، منور عيوني. حتى تايرات عندنا هي ويلها. حاول لا تبيع تجاري، بس ياباني. هسه صار ساعة صيح، صار لي ساعة صيح على الياباني، ولازم نلتقي هنا لان ابني كرار سيارته ياباني. روح عمي روح، لا بس الياباني، احلى رماش، روح سيارتك شيري صيني. باوع الياباني.